après la variance, on va voir maintenant l'écart type. L'écart type noté, alors la notation de l'écart type, elle a de la forme هذه. كبر لكم شوية l'image باش توضح أكثر. Alors la notation de l'écart type, c'est comme ça, qui se définit comme la racine carrée de la variance. Alors tout simplement, l'écart type, et من بعد ما calculer la variance, c'est la racine carrée de la variance. C'est très simple. Alors l'écart type égale racine carrée de la variance. ولكن la question, علاش نديرو racine carrée؟ حنا تنعرفوا بالنسبه لا فاريونس باش يكون عندنا دي فالور اللي هما بوزيتيف شنو درنا لي زيكس اي رديناهم او كاري وهكذا درنا واحد لا ترانسفورماسيون ديال لي دوني يعني حولنا لي دوني بدلناهم لان جوج ولات 4 سا كلار الوغ و4 ولات 16 3 ولات 9 اذا لي دوني ديالنا ولاو او كاري اذا حتى الريزولتا اللي غتعطينا لا فاريونس غتكون او كاري داكشي علاش باش نردوا لي دوني الاصل ديالهم لان تنعرفوا العكس ديال الكاري هو الغاسين كاري لما مثلا لنا جوج أس 2 هي 4 والغاسين كاري ديال 4 هي جوج اذا باش نردوا لي دوني الاصل ديالهم كما كانوا في الاول شنو غنديروا الغاسين كاري دو لا فاريونس الوغ هذا هو الاساس من ليكار تيب اذا تيصحح لنا غير ديك لا ترانسفورماسيون ديال لي دوني اللي درناها بيان الوغ بالنسبه لنا ليكار تيب ايغال غاسين كاري دو لا فاريونس مثلا في هذه الحاله غناخذوها لان حنا ما غنديروش لي كا بثلاثه لي سيري ستاتيستيك والديسكري والكونتينيو لان تو سامبلومون في اي حاله ملي تخرج لنا لا فاريونس تنديروا لها الغاسين كاري ديالها الو هنا غناخذوا هاد الفاريونس ديالنا اللي هي 0.81 اذا بالنسبه لنا لي كار تيب اللي تيساوي لنا الغاسين كاري دو لا فاريونس اذا تيساوي لنا الغاسين كاري ديال 0.81 اذا في هاد الحاله لي كار تيب تيساوي لنا 0.9 اذا شنو غدير هنا غدير 0.81 وتبرك على في الكالكولاتريس ديالك على الغاسين كاري ودير ايغال غتعطيك شحال 0.9 اذا في هذه الحاله ليكار تيب ديالنا تيساوي 0.9 بيان وبيان سور تيبقى عندنا نفس المعنى سافو دير بان لي دوني ديالنا بعيدين على لا موين ب 0.9 سي بيان alors on passe maintenant au coefficient de variation. Alors فوقاش نستعملوا هاد الكوفيسيون دو فارياسيون lorsqu'on souhaite comparer des distributions différentes يعني ما يكون عندك جوج ديال لي ديستريبيسيون اللي هما مختلفين فين مختلفين بالضبط هنا avec des unités différentes ça veut dire l'unité de mesure وحده القياس ديالهم مختلفه مثلا هذا عندي بالكيلو وهذا عندي بالدرهم اذا هنا ما يمكنليش نقارن بيناتهم لان الكيلو والدرهم مثلا غنقولوا شكون اللي كبر الدرهم ولا الكيلو ما يمكنش الو هنا ما يمكنليش انا نقارن ما بين جوج ديال لي زينيتي اللي هما مختلفين هذا باليترو هذا بالكيلو هذا بالمترو وبغيت نقارن لا ديسبيرسيون مثلا نقول شكون اللي عنده لا ديسبيرسيون كبر من الاخر وكل واحد عنده يونيتي مختلفه على الاخر اذا ما غيمكنش انني نقارنهم في هذه الحاله خصنا شي انديكاتور اللي غيكون نوتر يعني ما عندوش يونيتي دو ميزور اللي هو غنستعملوه في هذه الحاله هذه اللي هو الكوفيسيون دو فارياسيون لان الكوفيسيون دو فارياسيون تيخرج لنا سو فورم دو بورسونتاج سا كلار الو هنا البورسونتاج ممكن نقارنوا شكون اللي عنده البورسونتاج كبر سي بيان ولكن ما يمكنش نقول هذا عنده لا ديفيرونس ديالو اللي هي لا فاريونس مثلا 2 دراهم وهذا عنده لا فاريونس ديالو 3 كيلو اذا شكون اللي عندنا لي دوني ديالو بعدين على الاخر بالنسبه لا موين ما يمكنش لان هذا بالدرهم وهذا بالكيلو اذا في هذه الحاله لا بغيتي تقارن لا ديسبيرسيون ديال دو ديستريبيسيون ولا 3 ولا 4 اللي عندهم دي زونيتي دو ميزور اللي هما مختلفين عندك الموين الواحد ولا الانديكاتور الوحيد اللي ممكن تستعمله في المقارنه اللي هو سكون ابل لو كوفيسيون دو فارياسيون سي بيان الوغ الا كان عندك دو ديستريبيسيون اللي عندهم دي زونيتي ديفيرونت غتستعمل سكون ابل لو كوفيسيون دو فارياسيون سي كلير الوغ نوتي سي في coefficient de variation égale quoi le coefficient de variation شو تساوي لنا l'écart type هاد l'écart type لا يخرج لك ديفيزي على لا موين اريثميتيك لاحظوا لا موين اريثميتيك شحال مهم لان تنستعملوا في كاع لي كالكول دو ديسبيرسيون سي بيان الوغ عندنا l'écart type ديفيزي مقسوم على لا موين اريثميتيك ملتيبلي بار 100 لان كما قلنا هنا يخرج لنا ان بورسونتاج غناخذوا هذا اكزومبل اللي خدمنا عليه بالنسبه لينا في هذه الحاله غنكالكوليو لو كوفيسيون دو فارياسيون تيساوي لنا ليكار تيب اللي خرج لنا 0.9 كما تشوفوا هنا 0.9 مقسوم على لا موين اريثميتيك ديالو لا موين اريثميتيك راه كنا خديناه هنا اللي هو 4.2 اذا هنا
غناخدو ليكار تيب 0.9 مقسوم على لا موين اريثميتيك اللي هو 4.2 وغنضربوه في 100. اذا في هذه الحاله لو كوفيسيون دو فارياسيون تيساوي لينا 21.43. تو سامبلومون سي دي كالكول. الوغ شدينا 0.9 وقسمناها على 4.2 غتخرج ليا 0.214. الوغ 21 هنا بالنسبه لينا غنضربها في 100 غتخرج 21.42. ولكن هنا بالنسبه لينا هاد 42 هادي هنا هاد 42 موراها 8. اذا حنا بغينا غير دو شيفر ابخي لا فيغول غنديروا لاونديسمون. اذا هاد جوج غتولي بالنسبه لينا 3. داكشي علاش حنا خدينا لو كوفيسيون دو فارياسيون تيساوي لنا 21.43%. نعاود نذكر لو كوفيسيون دو فارياسيون لامبورطونس ديالو هو من غتجي تقارن دو ديستريبيسيون اللي عندهم دي زونيتي اللي هما مختلفين وبغيت نقارن لا ديسبيرسيون باش نشوف شكون اللي عنده لا ديسبيرسيون كبر. في هذه الحاله نستعمل لو كوفيسيون دو فارياسيون. وهنا شكون اللي غتكون عندها لا ديسبيرسيون اكثر من الاخرى؟ سافيدير اللي غيكون عندها لي دوني ديالها بعادين على موين بارابور الاخرى هي اللي غيكون عندها اكبر هنا فالور. سافيدير بان شحال ما كبر لو كوفيسيون دو فارياسيون شحال ما لا ديسبيرسيون تتكون كبر، شحال ما تيكونوا لي دوني ديالنا بعادين على لا موين. اذا اللي غيكون عنده اكبر ديسبيرسيون هو اللي غيكون عنده اكبر كوفيسيون دو فارياسيون. وهذا الشيء تنطبق على كاع لي كاركتيرستيك دو ديسبيرسيون اللي شفناهم.